3 ديال الخيول من بينهم حصان بيلت، ربما تراه لأول مرة، من سلالة نادرة. السلام عليكم، معكم عبد الفتاح بوبكري. غنبداو معكم على بركة الله بهذا الحصان هذا. عنده 5 سنين، السن ديالو لوريقات ما عندوش، تعطات فيه 5 ديال المليون، طال فيه 6 ديال المليون اونس. ومن اللي بغى يتوكل على الله، مكان التواجد ديالو بالرشيد. هانتوما كاين القدار، كاين العلو، كاين الزين تبارك الله. واللي باه ها النمرة قدامكم، تواصلوا بالسيد وانا نعاونكم بالله يسخر الجميع. وهذا هو البيلت اللي من سلالة نادرة، هانتوما كتشوفوه تبارك الله. انا اول مرة كنشوف هذا النوع هذا، اول مرة كنشوفو، وانتوما كتبوا لي في les commentaires. المهم الثمن ديالو 7000 درهم. الفقيه بن صالح، النمرة قدامكم، اللي عجبو يتواصل مع السيد والله يسخر الجميع. كلشي قدام عينيكم. وندوزو معكم لحاجة اخرى، 140,000 ريال. وكاين هاد العود هذا جديد الاخوان، عنده 10 سنين. اللي بغى يتوكل على الله، قالك معطيه فيه 18000 درهم. العود ها نتوما كتشوفوه، والله يسخر الجميع. المهم هذا المقطع ديالو ديال الفيديو، وكاينين التصويرات ديالو. لاعب ناضي ها هو، واللي بغى يتوكل على الله. واحد النقطة الاخوان غادي نقولها لكم، اللي كان بغى يبيع شي حاجة ولا هادي يخلي جميع المعلومات، ما غادي يخسر والو، لا من الثمن، السن ديالو، واش عنده الوراق ولا ما عندوش، وحتى الرقم ديال التليفون يقول واش فيه الواتساب او لا في غير المكالمة، باش الناس ملي كتشوف الفيديو تتصل ما كتلقاش واحد المشكل، تصوني التليفون تلقاه ما خدامش او لا هادي هو عنده الواتساب مشكلة. ضروري خليو جميع les détails، حتى حد ما زربكم. غتحطوا العود اللي غتبيعوا ولا العودة ولا الجدعه، وخليو جميع المعلومات تكون كاملة، حطوا داكشي ب les détails باش داك اللي غايبيع يشري شي حاجة حسبوا نتايا اللي غادي تعيط مثلا، ماشي كيعيط ما كيلقاش التليفون او لا يصوني عليك وانت التليفون طافي، حطيتي العود للبيع، عرف بلي راه الناس غتتصل بك، تكون ضابط الامور ديالك. يصوني عليك شي حد جاوبو، ماشي تقطع. هادشي اللي كاين. او بقى ليا دابا نعطيكم النمرة ديالي انا الاخوان اللي بغى يبيع شي حاجة. الرقم ديالي 06 30 38 34 10. نعاودو معكم 06 30 38 34 10. هذا الرقم هذا اللي بغى يبيع شي حاجة فقط، ماشي اللي بغى يسولني واش كاين شي عود للبيع. كاين شي وحدين كيحطوا عندي مثلا شي حاجة نبيعها ويدوزوا ليا بنمره اخرى ديال شي صاحبهم، واش كاين شي عود دهم، واش كاين شي. علاش هادشي هذا؟ حطيتي العود ديالك صافي راه غادي يتباع، غادي يجي مولا غادي ياخدو. تكون نية تكون مسخر النية ديالك وتكون نية صافية، ماشي حاطو تصوني عليا بنمرة اخرى ولا تصيفط message تضيع ليا انا الوقت وتضيع سميتو. تكون ديما واضح. كاين شي وحدين عزيز عليهم الغموض، ما تفهمهمش كاع والله. ضروري حطيتي العود ديالك صافي راه غادي يعيطوا لك الناس بلا ما تصوني عليا انا وتسولني واش كاين شي عود ولا تسول شي صاحبك. انا ما كان انا حد المهمة ديالي كتسالي ملي كن partager العود هنايا في الصفحة هنا، كتسالي المهمة ديالي، ما كنبقاش تابع شي حاجة. كنحط لكم النمرة، كنحط لكم كل شيء، نتوما توكلوا على الله وسخروا نيتكم. هادشي اللي كاين. ولا لقيتو شي حاجة ما عجباتكمش كتخليو ليا commentaire باش انا كنقرا ال commentaire وكنعرف الصاحب ديال هذاك العود ولا هادي، كنعرف كيفاش نتعامل معاه. طولت عليكم الخوت، سمحوا لي بزاف. بقى لي دابا غادي نقول لكم بالسلامة عليكم، خير الكلام ما قل ودل، والسلام عليكم ورحمة الله. تحياتي للجميع.